وجبة غذائية متكاملة لاصحاب الدايت والحديد. صدر دجاج 150 غرام، زنجبيل، فلفل ابيض، كزبره مطحونه، بصل مطحون، ثوم مطحون، بابريكا، ملح، زيت زيتون شوية. خلطه سريعة. صارت جاهزة. نص كوب رز منقع، كوب مي، رشة ملح، 15 دقيقة على النار ونزله. طاوة على نار وسط، شوية زيت زيتون، فد 5 دقائق لكل وجه لحد ما يتحمر. رشة جبن صغيرة كلش على الوجه، سوي شرايح، نزل التمن، شوية طماطم وليمون، ترتيبات. زينها شوية بورق خس أو كرفس أو معدنوس، وصار جاهز الطبق والف عافية. طبق مثالي لاصحاب الدايت والحديد، سعرات حرارية قليله وطعم رهيب. هسه راح نجربه ونقول بسم الله. شوف الدجاج شلون صار ترف. تتبيله خرافية والطعم بديع، والف عافية.